أنا بحبكم في الله. لعلنا طولنا في النقطة دي، نقطة الذل لله، لأننا حاسس إن الأمة كلها محتاجة شوية ذل لربنا عشان ربنا يكشف الغمة عن جميع الأمة. للأسف الشديد بقت في معاصي وحشة، شكلها وحش. تعرفوا امبارح كان الخميس يا شيخ، ماشي. يوم الاربعاء كنت مسافر، وجنبية في العربية اللي جنبية، لو ان دايما يزعلوا ان انا بجيب سيرتهم، طب وانت انا بحبك فبجيب سيرتك في التلفزيون. جنبية في العربية اللي جنبية واحد لحيته سودة وطويلة طول لحيتي كده، ولاقي في ايده سجارة. يا نهار ابيض، انا صراحة عيب. شوف انا وقعت في بالي ايه، مش بس حرام، ده كمان عيب. النهاردة كنت مسافر، والجمعة أذنت، ولاقي ناس ماشية في الشارع وبرضو منهم ملتحين وكده. قال يا ابني الأذان أذن، أنت في الشارع ليه؟ أنت في الشارع ليه؟ عيب. الجمعة أذنت، وفعلا والله يعني جنب باب المسجد واحد قاعد على الكرسي وانا داخل المسجد. طب انت قاعد على الكرسي بره ليه قدام باب بيتك؟ عيب. انا نفسي اقول عيب. الامه النهارده في شويه جرأه مش طبيعيه على ربنا، مش طبيعيه فعلا. يعني هل الفلوس، يعني انا كنت بعاتب واحد امبارح كان نفسي اقول له يعني الفلوس غيرتك يا ابني؟ وانت طول عمرك معاك فلوس وغني. طب يعني الشغل، كبرت في الشغل؟ طب ما انت طول عمرك كبير وصاحب شركات، ايه اللي غيرك؟ هي دي نفسي اقول للأمة عيب. عيب انك تبقى بتحب ربنا وتخونه. عيب ان انت تبقى في شغلك دقيق جدا وتقضي الساعات الطويلة، وتيجي عند السارة تنقرها نقر وجري على بره. عيب انك تشوف واحدة، سبحان الله العظيم، امبارح حتى والله كانت زوجتي جنبية في السيارة وانا بقول لها، هو بقى الحجاب مجرد انها تغطي شعرها وبس، والمكياج صارخ، والبنطلون الضيق، عيب يا بنتي، عيب انك تشوف واحد قاعد يهزر مع واحدة منتقبة في الشارع. عيب انك تشوف اخ من يوم ما التزم بيسقط في الكلية وفي المدرسة. عيب عليك. عيب انك تشوف واحد ملتزم ويقولوا كده، لما يقول ان شاء الله يبقى مش هيجي،
عشان كده بيقول له ان شاء الله ولا اه؟ عيب، عيب ان احنا نلعب بدين ربنا، عيب عيب. اما الاذان يأذن وانت قاعد في البيت، قاعد قدام التلفزيون بتشوف ماتش كوره ولا بتشوف، عيب عيب يا ناس، عيب يا مسلمين. لما يبقى اخ ملتزم بيحب ربنا وبيحب الدين ويفضل مراته على ام، وتبقى امه غضبانه عليه، عيب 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 انك انت تشوف واحد بيقرا قران غلط، اهو ده عيب. اتعلم وافهم وذاكر، هو ده بقى الذل لله. محتاجين نرجع للذل والخضوع والانكسار وطلب رضا ربنا.